كوكو بنات، السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كما شفتوا في العنوان هذا النهار غادي نقدم معكم الكواخاطه، هاد البوستري الشهير عندنا هنا في اسبانيا وحتى في شمال المغرب. ندوزو للمكونات ولطريقه التحضير، خليكم معايا. كيف ما كتشوفوا، اول حاجه كنحتاجوها هي نصف لتر ديال الحليب، نصف لتر ديال الناطه، 4 المعالق كبارين ديال السكر، وبامكانكم تزيدوا ولا تنقصوا على حسب الذوق، 2 ديال الساشيات ديال كواخاطه، وكنسم بالفاني. ولا باس كنحتاجو اي بسكوي بغيتو، انا هنا استعملت غايطه ماريا، ولكن بامكانكم تستعملوا اي بسكوي. 1 المعلقه كبيره ديال الزبده المذابه. باش نبداو كنبداو دائما بلا باس، كنوجدوها كما كتشوفوا في لا فيديو. الزبده دوبتها. هنايا في لترو انا احتاجيت نصف ديال الباكيه ديال غايطات ماريا. بهذه الطريقه هذه بامكانكم تستعملوا الاله، هاد تريتورادورا، وبامكانكم حتى ديروها في كيس بلاستيكي وتدقدقوها، يعني ماشي بالضروره تكون بحال البودر. نتوما غادي تشوف. كنزيد عليها الزبده، انا ماشي باغيها تكون يعني ما بغيتش يكون فازقه البسكويت، لا انا باغيها غير يتيدم، باش فاش يعني بحال الا كيتعلق، باش فاش غادي نديروه في لي فيغين دوك الكيسان الصغارين يشد راسو. بامكانكم تستعملوا لي فيغين ديال البلاستيك، وبامكانكم تستعملوا كيسان. اللي بغات دوز عندي الانستغرام تشوف عاوتاني المنظر ديالهم كيفاش كيجيو في الكيسان بحال هذا. شفتوا كيفاش يعني لا تكستور ديال الغييطه كي كتكون اون فوا كتبداي كتضغطي عليها كتشد لا فورم يعني، ولكن ما خصهاش تكون يعني ميدمه بزاف. نتوما بامكانكم ديروا لا باز ديال البسكويت كما بهذه الطريقه، يعني كانت صغيره، يمكن صغيره 1 سنتيمتر، بامكانكم تزيدوا على حسب الذوق ديال كل وحده. كنبقاو نضغطوا عليها مزيان بهذه الطريقه هذه. واخا كتشوفوا ان السطح ماشي مستوي، ولكن ماشي مشكل، حيت اون فوا كتزيدوا عليها الكواخاطه ما كيبقاش يبان داك الدف. هنا الكواخاطه كدار كاملين المكونات كيداروا باردين. حليب نصف لتر، الناطه البنات ماشي بالضروره عادي ديال الميركادونا، ولكن بامكانكم تستعملوا اي ناطه. نصف لتر. ضروري بزاف هاد النقطه ديال انكم ما تشعلوش النار حتى ديروا كاملين المكونات وتخلطوهم مزيان. كما قلت لكم السكر على حسب الرغبه ديال كل واحد. وحتى حتى الفاني بامكانكم تستعملوه سائل او لا بودر، وكيبقى على حسب الرغبه اذا كتعجبكم المذاق ديالو او لا، ولكن كيجي خيالي، كيجي المذاق رائع بالفاني. من الاحسن انكم تغربلوا الكواخاطه باش ما تتعبس ليكمش. تعبز ليكمش. هنا من بعد ما خلطت ما درت المكونات كاملين، خلطتهم عاد شالت عليهم العافيه. كما كتشوفوا هنا ما خصكمش توقفوا بالتحراك، خصوصا من كيحمى السائل ديالكم، يعني الكواخاط الحليب وهذا كيبدا كيحمى، خصكم تبقاو تحركوا مزيان باش ما تلصقش، حيت اون فوا كتلصق كتحرق وصافي رميها، المذاق ديالها كيتغير وما عندك ما تاكلي فيها. باش ما توسخوش الاطراف ديال الكاس ديالكم، حاولوا ما يمكن ان السائل تكبوه او تفرغوه في الوسط،
كما كتشوف. حاولوا ان داكشي يكون في الوسط. انا صراحه هاد لي فيغين اول مره نستعملهم، مولفه نستعمل وحدين صغارين على داكشي ما ضبطش قياس نيشان. كبارين هاد لي فيغين كبارين بزاف. المهم جاوني في ليترو، جاوني 6. بامكانكم عاود تعمروهم على حسب الرغبه ديال كل وحده. وما تنسوش اننا الفوق غادي عاد نزينوهم. شفتو ما لصقاتش، ما خصهاش تكون لاصقه ابدا ولا تحرق لكم. من بعد كنخليوها كترتاح واحد الساعه برا، من بعد كندخلوها الفريكو واحد 3 سوايع وكنزينوها بهذه الطريقه. انا غادي نشارك معكم افكار بسيطه، وانتم بامكانكم ديروا داكشي اللي عندكم واللي متوفر عندكم وديو فكره يعني. هذا الكونفيتور ديال اراندانوس كما شفتوا. ما كندوبو ما حتى حاجه، كتخلطي شويه بالمعلقه وكتخلي عليهم. الاحسن تستعملوا اراندانوس هذا ولا فريسا، اما لي كونفيتور الاخرين ما كيجيوش الصراحه فيها مزيانين. هذا التوت خديته من ميركادونا، انا كنجبدو هكا كنزين به البوستريس ولا لي بانكيك، ولا دائما عندي في الكونجيلاتور، اصلا ما كتحتاجوش بزاف. هنا انا درتو مع الكركاع ودرت عليه العسل. العسل كيتواتى بزاف مع التوت حيت التوت ديجا كيكون شويه حامض. هنا انا استعملت لاصوص ديال الكراميل، بامكانكم تحضروها في الدار. انا كنشريها حيتاش ما كنستعملهاش بزاف، يعني غير مره. هاد الخطوه انا نسيت ما قلتها لكمش. هاد البودغ هادي نتاع الغياطات، قبل ما درت فيها الزبده كنحيد واحد 2 ولا 3 المعالق، كتجي زوينه في التقديم. وهاد غياطات بامكانكم تحطوا اي نوع غياطات عندكم، واللوتوس كتجي فيها زوينه. انا ما توفراتش عندي وحطيت عليها هذيك. اون فوا كتدخل الثلاجه كترطب. طريقه التقديم الرابع استعملت فيه لاصوص دو شوكولا، تقدروا تحضروها في الدار يعني. وهاد لي بونبو هادو حتى هما كيتباعوا في الميركادونا، كيكونوا مع فروتو سيكوس. نتا هاد الشكيول كيجي زوين وكيعجبهم للدراري وكيعطي داك لو كروكون. الشكل الخامس تاو كراميل وشوكولاط، اي شوكولاط عندكم في الدار كيجي زوين. هنا سبليون كياكلوا بزاف الكواخاطه مع العسل، يعني كيخدموها مع العسل. انا داكشي كتشوفني كنركز على العسل شوكولا المرمرادة، يعني ما بغيتش نخرج من هاد لو تاع. هاد فروتوس الرخص كاينين في الميركادونا، حتى هما كيكونوا كونجيلي. انا كنخليهم للتزيين كيجيو زويونين. والاهم من هادشي ان هاد لي فيغين ديالكم فاش كتردوهم كترجعوهم يباتوا في الفريغو كيكون حسن. يعني من الاحسن انكم الا بغيتوا مثلا تقدموهم الغد، يعني توجدوهم نهار قبل. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى نكون عطيتكم افكار وفتكم، يكون هذا الفيديو تكون خفيفه ظريفه. وشكرا بزاف على المشاهده. باي باي.